لك عندي 1000 يورو. اذا بتجيب لي سجادة مثل هاي بيضل عليها اي نقطة، لك عندي 1000 يورو شندي. التحدي كبير. اكد؟ متاكد ونص. شو رايك بهاي؟ وكاتشب وكولا. كتر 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 كتر. وهاي قهوة. خلصت هيك؟ بدي انا اشوفها كمان، جبت لك اياها. هاي نشفت، ضل شي كمان؟ لا خالص. تفضل على المكتب 5 دقائق لحتى نادي. استاذ جوران للاسف ما تنظفت معنا. لك شو هاي؟ قبل كانت انظف. شو هاي؟ شو هاد معلم؟ عملت لي فيها اجهزة والات، عملت لي فيها مغارة علي بابا، اذا كاتشب وقهوة ما تنظفت، عم تعمل لي فيها تحديات وما تحديات، ايدك على الالف. هات. استاذ جوران رجع على المكتب، مقلب واكلتها. هلا عملية العصر. وهاي عملية تنشيف. هاي المرحلة الأخيرة، إزالة الوبر. هلا بدنا نعطر. أستاذ جوران هلا تفضل. ما شاء الله ما بتبين ابدا، برافو عليكم. ليك خالصة؟ لا بس ضل شغلة، عملية التغليف. وهلا بدنا ناخذها للزبون. طبعا نحن متواجدين ببوخم وعلى نطاق 100 كيلو متر، استلام والتوصيل مجاني. كيان تبش غاينيغونغ. تشاو.